السلام عليكم. سلام. مرحبا. مرحبا. دوزيام بارتي. لاباس؟ سافا تخي بيان. ايوا. مادام عندنا حاجة مزيانة كيما هكا نجم نعملوها دوزيام بارتي. دوزيام بارتي. هاي شنو الجو؟ قداش الكافر وقداش ورينا مفتاح بربي. مهمة لقيتو. كان ما لقيتوش حاجة باهية راه. معناتها ما حسناش بيه خاطر هي مايكيلاس. لا ما فهمتنيش. معناتها كان ما لقيتوش موش انكومبرون في المكتوب. اي. معناتها ما يقلقش. معناتها مانيش باش نلقاه يقول لي. مرة أخرى. هاني لقيتو. فوالا. هاي دونك نقربوا. ديما سي امبورطون مفتاح على خاطر سي لو كونتاكت اللي عندك مع كرهب. باهي. كي من شيرة. مستعملين زوز انواع تاع بلاستيك ملاحظوا زاد بالحق. شفت بوطون تاع كونديناسيون واحد والاخرين وحدهم. تري بيان. اون بلوس تنجم تنحيه مفتاح البحر كما يقول امان. تنجم تنحيه كومبليتمون من بعضه. كيفاش تنزل باش تنحيه؟ ترى فرقوا من بعضه. يسالش تنزع على فوالا. نقولوا لنا شيء. قولوا لنا شيء شنو عندهم يعملوا هذاك مفتاح البحر كما يسميه سي امان. مفتاح البحر وفي البلدان ما عندهمش بحر كيفاش يسميوه. يحلوا به يعملوا به الارباك ويعملوا به الكونديناسيون تاع البيبان التيلانيه. باهي حللنا بالهولد فوالا. قعدت نازل؟ قالت لي لا. بار هذول خاطر محلوله الكهرباء فات. خاطر ثم الحكايه هذيا اللي هي كي تبدا محلوله. كتبدا محلوله تكلينات. باهي نعاودوا. سكرها الكل بالكدا. نعاودوا العمليه. سكرها كلها. هذاك تسكرت. لا. باهي مش مشكل. بتاتر كيسيون دو بروغراماسيون نجم تكون. نجم تكون. باهي كوفر. قداش؟ 325 لتر. 325 لتر. شو معناتها؟ شكون ساعة لي كونكورونت تاعها هاي؟ برشا منين باش نبدا لك؟ نبداو بالفرنسيس. برا فرنسيس. كيلو 208 سي 3. باهي نمشيو للالمان. نمشيو جروب فولكسواغن. ما نستعملوش للالمان خاطر جروب فولكسواغن فيه ديجا برشا. باهي جروب فولكسواغن. بولو ايبيزا فابيا. ايوا. ونمشيو شويه للجابوني. عندك البالينو. عندك الياريس جديده بتاتر تنجم مازالت صغيره شويه عليهم خاطر هذه 4 متر و6 سنتي. الاخرى اقل من 4. قاعدوا ديما في النورم القديمه نتاع ليزازياتيك اللي اقل من الاربعه بالضبط. 399 395. صحيح. فك الاسبري جلوبال هذاك نتاعهم. صحيح. الكوزين نتاعها نسينا. اختها ولا كوزين هي؟ اختها. نسيب. ولا هذيك دار المعلم اللي هي هونداي ايفا فوالا. باهي ما يشبهوش برشا بعضهم ولا محل بور دي كوزين. ما يشبهوش كوزين. لا باز تكنيك هي بيدها. باز تكنيك موتوراتهم بيدهم فيابيليتي وكل الشبه. باهي برا نمشيو ديتاي توا نتاع بعد ندخلوا فوالا. كيفاش نعرفك تحب البارتي هذه ديما تثبت فيها مغطيه ماهيش مغطيه شنو الكاليتي نتاعها. بون هوني معناتها جو تروف بور سيتادين حاجه معناتها نورمال ماهيش. مع العلم انه الكابتين هذوما سي اونتي فيبراسيون باش ما يتحركش برشا. السيد هذا اهو اللي امان يقول لنا ديما شبيه عريان خاطر نورمالمون لازم يكونوا غير ظاهرين. شفت كيفاش الديتاي هوني ظاهرين. تو كان جينا في رياليزاسيون اقوى جيرمانيك راه مغطي ما يخليوش. ونشوفوا شويه اللي هي نكري البلون تاعها. فوالا. اما جلوبالمون سي بيان في. عندك دو منين تهبط. خاطر برشا تلقى منشيره واحده وني حاط لك منشيرتين. زاد كيف هنا الكل الديتاي كله مخدوم بالكدا. تحس اللي هي مخدومه نظيفه على الاخر. شوفوا الديتاي هنا كلهم سي ظاهر ديفلوبي في المانيا راهو. خاطر هما سونتر دو ريشيرش ديفلوبمون نتاعهم موجود في فرانكفورت. باهي هنا عندنا حاجه باهيه فيها لو دوبل بلونشي. دونك اذا كان بدينا باللوطاني بعد ورينا اللوطه ساعه شنو ندير. باهي اللوطه ان شاء الله فما الغوت سكور والقربج نتاعها. فوالا. دونك قالات هنا بطبيعه الامر. قالات باش ما تاخذش برشا بلاصه. فوالا. وبعد شو عاملين اخر ونشوفوا الداخلين نتاعها كيفاش مخدوم. هاي ثم ان سوان. سي سواني. باهي نهبطوا هذاك وعندنا اما هو اللوطه بالكل. دونك هاو اللوطه بالكل. دونك يدخل هكا. ان فيت باش نوري فازي
فوالا. قداش يربح ببري 10 سنتيم؟ هذاك هو 325 نتاعك. باهي علاش ثم الدوبل بلانشي؟ ترى طلعوا تو الدوبل بلانشي الفوق. باش نعمل؟ باش كي نهبط البونكيت، وهذا هو لو بلوز امبورطون، ترهبط لك البونكيت يمينا او يسارا. تو انا نقبل على البلانشي بلا. لا اوبا. فوالا ها اوكي. برا ترى. خلينا نشوفوا واش تعطي تو. هاكا كله. هاكم تشوفوا فيه. ولات بالحق هناك. لا بالغش. بلا شعره برك. 2-3 دوغري طالعه في الاخر بكل. حاجه اخرى مهمه برشا، انهم جاو هنا عملوا لنا هالمعلق فين تعلق هاي. فوالا. باش تخبي مثلا تو كي تخليها كيك باش تخبي الاورديناتور نتاعك اللوطه، باش برشا حاجات ما يضروش. باهي بور سيتادين فما المانيابيليتي هذيا والتخمام هذايا. لونكراج تعمل فك الوقود هذوكم منه وعندك بقعه وين تخبي، معناها سي بيان اكسبلواتي، عندك بلايصه هوني. من هنايا ثم نشوف هنايا ليكليراج مغادي، وعندك ديك خوشيه على اليمين وعلى اليسار اللي هنا. باهي جلوبالمون باهي هكا ولا؟ و 325 لتر كوبر الكوفر راهو باهي. اون توكا في الموين، خاطر ثم شكون اللي 300 يقعدوا لي 3 ريفيرونس هما البولو اللي بيزا والبالينو اللي هما 355 لتر. واضح. 355 قربنا للكاتيجوري اللي بعدها اللي قربنا ياسر للفوكيوس مثلا، حاجه من الحاجات. باهي انت اطلع لنا من هنا وانا باش نطلع من هنا باش نعمل نطلع انا منه شويه من الكونتر بورت، باسكو انت حليت لنا الباب. دونك سي هذا سي الباب. الديتاي ما تبادلش حاجه كبيره كيما قبل الغوستيلاج. هنا عندي بقعه دبوزه، هنا عندي الفيتر ماهوش امبولسيون، دونك نشوف هنا هاكا في بوزيسيون واحده. هنا لما نشوفوا زاد السوليديتي نتاعها بالحق هنا. ترى سكر الباب وقول لنا شنو هو الامور. البونكيت نتاع سيتادين معناتها سي نورمال، هذاك عرض الكهرباء ما ينجموش يعملوها اكبر من هكا. دونك سي اون 4 بلاس افيك نجم نحط هوني كيلكان دو بوتيت تاي ولا ان انفون نجم يقعد هوني. سينون سي اون 4 بلاس. واسعه ولا لي؟ قاعد بالكدا 4 بيرسون واسعه. بور 4 بيرسون ديك ادولت قاعد غاديك. انا حاجه نعطيها امبورطونس كبيره هي الكاردو توا. هوني باهيه معناتها سافا 1m83 باهي مريقل. فما برشا عباد يعطيو اهميه للبوني هذايا. المانتيان هاك فيها 3 فيها 3 بوني. اسباس او جامب تري كوريكت بالحق معناتها. داخل ساقيك ترى تحت الكرسي كي تطويل عليك ديستانس، خاطر مهم برشا انك تنجم تبدل البوزيسيون. باهي هوني يخمولنا في الباساجير غير باش تشارجي هذاك. شارج مش باش تحط كلي. هذا حتى في حاجات اكبر منهم ما ثماش. انت عملت بليزيور اسي وشفت اللي من تالي حتى في كاتيجوري سوبيريور ما تلقاهش. طحيت هنا دار تخميم 3 ابويتات. هوني ما عندناش اكودوار في الفينيسيون هذايا. اغيير اكليراج عندك التالي. نعرفش انا جو تروف اللي قراب ياسر بعضهم هذايا وهذاك. اما سونترال باهي قلت لي شويتونا. نعرفش بتاتر بون يعرفوا خير الانجينيور اللي عملوها، اما انا يظهر لي هما دي سوليسيون خاطر زاد ثم ليستواغ نتاعهم اللي هما ديما كانوا عندهم هذاك سونتري، خاطر قدام ما كانش عندهم اكليراج قد هكاك قوي. فهمت معناها بتاتر يقول لك احنا من قبل كنا هكاك نخموا، دونك بتاتر ذاك هو الصحيح. يمكن هومونيير في الظهر تاع الكرسي. اما سي بيان خوزي والله في الظهر هذاك هو هذا فيه اللي ما غادي برك يقل. اما كروزي بالكدا الكرسي. لا الكرسي مرتاح. انا تصور في لونغ ديستونس ما تقلقش كهرباء هذه والله.
هذا انكليزون تاع البونكيت به. فوالا بوتيتر عندك هنا ثم حاجه باش نوريها هاي هنيه هذا اللي با غوفيتو كانت طويل عليك ثنيه سورتو القدام. يابسه. باهي برا نمشيو للقدام تونا نواصلوا الحكايه مع الموضوع هذا. راكم سمعتوا الباب كيفاش اجا اخويا اقعد وبعديك تو نوريو من الشارع الاخرى. دونك خذ بلاصه. بسم الله. الحاجه اللي حكينا عليها توا هي نفسها اللي حكيت عليها هنا. بتتر هما يغلفوا الحكايه هذيا انه ثم لك كودوار سنترال. اي تقول لك ما تكاش منها تكا ما غادي. نتصور نقول لك سي بلو لوجيك باش تحط يدك في الوسط على اليسار. باهي وريناك الكرسي ترى. هذا الكرسي اش عندنا هون عندنا ريغلاج اون اوتور. دونك هكاك كنطلعوا حاجه مهمه برشا ريغلاج اون اوتور. تري امبورطون فما بين تعطيهاش اهميه. سي تري امبورطون. بور لا ميتريز نتاع الكياس. ايوا لانكليزون تاع الدوسيي. وبالطبيعه عندك الاخر اللي بالسكه يقدم ويوخر. فوالا يقدم ويتوخر. فوالا باهي هنا اش عندنا في هوني لي فيتر الكتري. تحب تبدا انت مغادي؟ نبدا ماش بالريتروفيزور. تفضل. البوطون تاع كيفاش يتسكروا. فوالا نتاع تعمل نازله هكا. نازله فوالا. وفي التسكير زاد نجم يولي يتسكر هكاكا. هذا نتاع المرايه بيان سور. فوالا ريترو يمين يسار وكل هادي. فوالا. هذا بور الفيروياج دي فينيتر تيلاني دي فيتر با دي بورت. هوني بويسكو فيه لي 3 بوان ان فيت هو سي امبولسيون يولي وقت امبولسيون. امبولسيون ومعناتها الاخرين اوترومون دي الاخرين لا. صحيت هاكم ظاهر عليهم هذاك عليه 3 نكت والاخر لا. فوالا بار كونتر هنا الاكسبلوتاسيون تاع اللي في الجنب. ايوا دونك تنجم تعمل هكا تقص ولا تصيب. فوالا هوني نراو لي ليسباس كبر. اي هوني تاع الرونجمون. اي دبوزه ولات اكبر. اي الباب اكبر زاد صحيح. نشوفوا زاد اللي عندنا تويتر ها هوني. بدا نشوف لنا الخشن نتاع البلار بور لا كاتيجوري دول لي خشين يتسمى. اي باهي دونك لعبوا شويه على ليزولاسيون فنيك تنشوفوا هذا في الكياس بور اللي يحب يتبعنا ويكمل. هذا جوي زاك هذا تعرفني. هذا جوي. اي معناتها لي ديتاي هذوما اللي ليغاتور يبدا معناتها المزين هكا افيك دو بيانو ولا دو لالو ولا حتى فوق ما يقلقش راه. ليسونسيال فما ان سوا معناتها بور لانتيريور. عجبني برشا الفولون. اما قبل هذيك حكينا على الديتايات هذوما. اي اللي هما هذوما طلعوا الضوء وتهبط. فوالا ريغلاج سيت ديفار. اي هذا يتفسخ الميموار نتاع كان نهار كابتور. كان نهار تفشت عجله من العجلات. كان نهار معناتها في الليل ما تفش. في يوم ما تفشت عجله منهم. وانت مشيت من بعد نفختها وعملت لها الواحد اللي هو مكتوب هاو هنا باش نوريه. تعملها البريسيون نتاعها جديده. بريسيون جديده تجي تقعد تنزل عليها تقعد نازل. تسمع بيب نورمالمون. اكزاكتومون تقعد نازل. شو معناتها سمعت بيب؟ معناتها الريغلاج نتاع البريسيون نتاع العجله اللي عملته انت نهارتها الى ايتي انريجستري ميموريزي. معناها 2.2 ولا 2.3 كي تنقص من الريغلاج اللي عملته انت نهارتها وقتها تزمر. معناتها كنت تعمل انت ريغلاج غلط باش تقعد تمشي على الغلط. بربي باش نحكيو على ان اوتر بوان دو سيكوريتي اللي هو لو اس بي ديكونيكتابل. علاش؟ علاش هو ساعه مازناش نديكونيكتيو خاطر اول ما تخدمها ترجع بيه وحدها. ترجع ابارتير دون سيغتان فيتيس. لا كي تسكت الكهرباء وتعود تخدمها حتى كان ديكونيكتيت ويرجع. اي فهمتك. وما هو يتنحى وقت اللي تبدا في بقعه معناها ثلج ولا عندك فيرغلا ولا حاجه ديكونيكتي. بتاتر خاطر يولي يقلق اكثر من يعاود. اكزاكتومون هذاك هاوك في نفس الوقت ننزل وهو قاعد هكا. الضوء نتاع الكليراج نتاع الانسترومونتاسيون نتاعنا. باهي باش تجرب برشا. نقعدوا في البوطون كومودو حلو معناتها سي بيان في. في لي بوزيسيون اوتو. باهي اوتوماتيك وعندك الانتي برويار افون انتي برويار اريير. عندك بوزيسيون اوتو ولا تحب تحطها كله اللي افيشي في الاكران. تشوفوا فيه. L'écran d'ailleurs il est très moderne. Voilà en couleur en plus. En couleur. حاجة باهية فيه. باهي. رجعنا للفولون وفيه الكلينوتون كونفور. الفولون ما خليتنيش نحكي على الفولون. الفولون ياسر عجبني. بالحق
فما كلام تطلع فيهم الفولون تدون اونفي باش تسوق معناتها تولي دوما تطلع تشد الفولون ماذا بيك تديماري. الفولون هذا يمكن بتاتخ الفازه هذيا هي اللي فيه ميتاليك اللي فيها كي سسبوندو شويه ميتاليك ابارلو اون كوير تقعد تشوف فيه اون كوير الخياطه. بون لي بوتون وكل فيهاش ريغولاتور دو فيتيس فيهاش ريغولاتور دو فيتيس اصله يجي هنا. داكور هذوما يتقسموا في اثنين لي بوتون يولي هذه تو حاجه باهيه انت فايقتني بها هي ما فيهاش ريغولاتور دو فيتيس مش ظاهر صحيت فما كراها بتبدا تحس رقعه وتحس هذا باش يقول لك مشطب انا ما عندكش والله ما خلصتهاش راك ما عندكش هوني ما فماش ريغولاتور مي سي بيان في معناتها ما فماش تحسش اللي فما بوتون يقصر مالغري اللي هوني فما زوز مي جو مسوي دي هوني فما واحد معناتها ينجم يكون هنا الملتي ميديا كله اللي كونسونطري هوني تعلق هوني تهز التليفون هذا بور لا راديو هذا بور لو فوليوم هذا تبدل المود وهذا ريكونيسونس فوكال. Alors هذاك تكونيكتي تليفونك تنجم تحكي مع بعض شويه نعمل لكم بتيت فيديو سبيسيال للسيستم انفوتينمنت الجديد نتاع كيا. المشكله الاخرى هذا اون فيت سي لي فينيتر تراها انزل خلينا نشوفوا او نيفو تابلو دو بور تاع التيتر لازم دونك هاكا عندك غاديك هذا الديفيلمون نتاع اكزاكتومون هاكا عندك لي ريغلاج كلهم موجودين كلهم كي ترجع تلقى لايت دور بالطبيعه احنا ما بدلناش اللغه خاطر محطوطه بالانجلي توا اما راهو فيها لي ديتاي بالانجلي اوكي سامحني كاو سينون كل شيء معناه لي ديتايي وعندك حاجه باهيه انه شفت احنا تو حاطين كونتاكت سي كلير واضح رغم اللي ماهوش افيشاج نيميريك ولا اما بالحق واضح كل شيء واضح. في بالك فما برشا كرهب كي يبدا باب محلول كيما احنا توا ما تنجمش تبربش الاورديناتور دو بور هذاك باش يخليوك عائليا تنجم تبربش. تم تام بي تام سي والله سيدي لا بيرفكسيوني عجبني برشا بدلنا باش تبدل اللغه فوالا تحب تيرك لا بعد ما عادش نعرف نرجعوا كومودون تاع لي سويغلاس هاكا لي ديفيرونت بوزيسيون زيرو معناتها عندنا حاجه اخرى مهمه اللي هو في لوتو اللي هي لا دوزيام بوزيسيون وانت طالع لا ومن بعد 1 2 سي مانيوال وهوني حاجه باهيه هذايا برشا عباد ما تعرفش تستعملها وهي ساهله وبراتيك على الاخر هذايا سي لا فريكونس ولا لا فيتيس نتاع البالياج نتاع السويغلاس اوتوماتيك معناتها اوتوماتيك ساعات انت يظهر لك لون ياسر ني با معناتها اديكوا للسخان نتاعك ولا الفريكونس تاع الشتاء تولي تقوي شويه من هوني ولا بالعكس تظل قوي ياسر قلقك نقص شويه من هوني فوالا تيلاني زاد كيف باش تخدموا دز التالي وفيه دو بوزيسيون هذاك دز التالي باش تعمل الماء وهذا بروميير بوزيسيون وهذا دوزيام فيتيس كيف زاد كيفاش لو ديتاي كيفاش يحط لك حتى هون هاكا حلوه هذه اي دونك الاورديناتور دو بور كونيكتي على كل شيء براتيكمون اكسيلون والله يبهرونا سيتي سي لي كوريان ساعات تسمع تحس لي زاتونت نتاعك وعندك حاجه اخرى بالحق اللي هما من جينيراسيون لجينيراسيون ان تيرم دو ديفولوسيون كابلاج وملتيبلكساج تحس اللي تم تطور كبير هذا هو قريبه برا خلينا نشوفوا نبداو من ان بيتي كلان دوي للسبورتاج فما كومين تحسها معناتها اختها الصغيره واي والله سيدي وليجيرمون اورينتي فيغ لو كوندكتور هنا ليكرون جديد زاد ليكرون جديد تري امبوزون شفنا برشا ماركات ماشيين في ليكرون هذا اللي براتيكمون 3 كار نتاعو الداخل والبارتي الفوقانيه شويه خارجه افيك بو دو بوتون ستاندار معناتها الاكثريه تمشي في التكتيل هوني مازال ماشيين في ليكول نتاع اللي يحب بوتون هاكا عملنا له واللي يحب التكتيل بيان سور عنده التكتيل نتاعو هذه ليكول الموند هي هكا تعطيك دو برا ترى تزيدوا نهبطوا لوطه خلينا نشوفوا شويه عندنا دونك هنا في الديتريس هذايا تحب تسكر البيبان فوالا تسكر انت فوالا باهي ومن بعد عندي المانيت تاع البلاي ستيشن مانيت تاع البلاي ستيشن لا بيس 4 ولا بيس 5 والله انا
هذوما اجواء امان خويا بلاي ستيشن. انا لا كان بالكراب خويا. هذايا سي تري مودرن على خاطر الافيشاج نتاعو غنشوف فيه داخل هوني. هم والله يوزر قداش ساغودون معناها يعطيك احساس انه الكهرباء جون. اي بحق معناها معمول بالكدا وساهل يوزر معناتها الاستعمال نتاعو تري براتيك تري فاسيل. كيف ما فماش با بوكو دو بوطون. خليو البوطون نتاع دي جيفراج تاع البارويز القدامي والتالي وين تنجم تسكر. فوالا انا ديما نحب بوطون تسكر ما نحبش اللي تدور هكايا للاخر صفر. هاي هنا عندك حاجه اللي تم دوز ايتاج. دوز ايتاج واحد تحط التليفون فوق، واحد تحط التليفون، الاخر تحط اي حاجه فيت بوش معناتها. خلينا نجربوا تليفون هذا كبير يتسمى. اي صح تحط هذا بريسك 7 بوس التليفون. هاكا خويا معناها قال لك رانا نحن 7 بوس 7 بوس يجي مرتاح. وعندك حاجه ما يتراش ما تعرف التليفون غاديك عندك يو اس بي. عندنا هنا 12 فولت للشارج ظاهر معمول الحكايه هذيك. وعندك هنا الوم سيجار دونك هاكا كيت فيمور للعباد اللي مازالت يتكيفوا في الكهرباء، خاطر التكييف في الكهرباء ما عنده حتى قيمه، على خاطر عنده قيمه يطيح لها في سوق نهار اللي تجي تبيع صحيت وريحتها تولي خايبه. ودونك ماذا بينا الصحه راهي اهم برشا. ما الفيد بوش هنا كبير بالحق كبير. هذا نستعملوا للصرف خير هذولي صحيت. نكملوا في الثنيه هي بيضه نتاع والله ما حلاه. انا تعرف فاش نستعملهم هذوما في الصرف ونحط مفاتح باش المفتاح ما يجرحش التليفون وما دونك تحط هوني خير سي بلي براتيك. رغم اللي هنا عندنا بورت غوبلي اللي هو زوز دو ديامتر معناها تنجم تاخذ ديامتر معناها نتاع كيس اكبر من كيس معناها. لا هيت فوالا اكزاكتومون. عطينا سي لا كودوار. لا كودوار هو في تليفون نولي يفرقوا في التليفونات. يا ذوب باهي لا كودوار باهي. صبري يستغل في لا كودوار على اساس انه انا دولي اكودوار في اون سيتادين مش كوليسون مش كوليسون اما مازال كوميم سي با جينيراليزي مازال نشوفوا فيه في سيتادين. اما اللي ما فيهمش برشا مازالوا ما فيهمش. هنا باش نوري حاجه اخرى اللي عندنا هنا البواتاغون وزوره كيفاش تتحل باش نعاود فيها ساعه الكليراج. تحل بالرالونتي ولا انت حطيت عملت رالونتي؟ كونفور هذيك ربي فضل ليكسوس هي اللي طلعتها الطلعه هذيا فيها كليراج. هي هاك الفوق كليراج فوالا هومونا واضحه. هذيا عجبتني زاده. اي الدخله هذيا في هي اون تيري كانوا تايي واذا كانوا ميتاليك اكزاكتومون معناها ثم الحكايه هذيا. باهي ندخلوا شويه للاخ خلينا نشوفوا. تحب الفلس ولا تحب تكتيك؟ كيما تحب. نشوف تكتيك بدنا نشوفوا الرياكتيفيتي نتاعو. رابيدمون انا خاطر نعمل فيديو اخرى سبيسيال للحكايه هذيا كيما العاده. هذا عمل لك مانيوال هوني باش كان تحب ما عندكش كتاب ولا ما عندكش وسع بال نتاع كتاب نجم بتليفونك كيو ار بالكيو ار كود تصب الابليكاسيون كيو ار وتليشارجي الكتاب نتاعها يولي تصبوا في التليفون. باهي زيدنا باهي نشوفوا شنو عندكم ريغلاج هوني. زالي الدنيا كلها عندنا كونيكتيفيتي ديسبلاي هذاك باش تطفي الاكران جمله واحده. بوطون جينيرال وي في باهي وي في سي انتريسون معناتها نستعمل الكهرباء كبوان داكسي. كيفاش معناتها تعمل كونيكسيون مع تليفونك يبدا بيان سور تليفونك فيه 4G ومن بعد هي تطلب منك باش ان كود باش كيما مسنس تستعمل تليفونك هو كبوان داكسي للولاد اكزاكتومون. يولي اللي يطلع في الكهرباء يكتب باغ اكزومبل غيو 2020 يولي عنده انترنت. صحيت. اما كونديسيون بيان سور تليفونك اللي هذاك يبدا في وسط الكهرباء. داكور باهي زيد. هون يعطيك دي انفورماسيون على الكهرباء. هاكا الوقت اوتوماتيك الوقت اوترومون دي كتنحي البطاريه يرجع الوقت صحيح. هوني عندنا بالكولور هوني. لازم تحط فرونسي. Vérification du système. سكتها باهي برا فازي
شو تنجم تعمل ميزاجور نتاع اللوجيسيال في حد ذاته. اللوجيسيال دونك الكهرباء ساميليور بالوقت معناتها مش كيما النهار الاولاني اللي استعملت فيه ليكرون مش كيما بالوقت. رجعنا تويكا للمنيو برانسيبال ترى ماشي ديفيلمون عملت ديفيلمون وشفت الجو دونك احنا هنا باش نشوفوا تليفون شنو المنيو. لا هوني ستام منيو فيت هذايا ما فيش ديفيلمون هذوما الكل يحطهم الكون. داكور ديجا محطوطين الكل مع بعض. ساهل معناها فيت. نجم جوست لي بيرسوناليز كيما تشوفوا. تزيد وحود وتنقص وحيد. فوالا كيما اون سورت دو فافوري معناتها حاطينهم لك في اكران واحد. علاش هذا ديما نرجعوا على السيكوريتي باش ما تبقاش بربش برشا. كان تنزلنا على الدار الفوق تعطي هذاك المنيو الاولاني اللي هو فيه الراديو فيه هوني شنو قاعد تسمع. كان كلي ولا بلوتوث ولا راديو سافيش هوني. شفت كي تنزل على هذيك يرجع الراديو يخدم. فوالا باغ اكزومبل هكا. سي موديرن كوميم سي تري موديرن. والله سي تري موديرن. ترى بدلنا بالمولات اللي من هنا نشوفوا واش تعطي. هذه تو قاعده تبدل في الشين راديو. داكور طول تبدل الشين نتاعك اللي هو نفس. تنجم تحط فافوري. حطيت لك ليتوال هذايا باش تحط لي شين فافوري نتاعك. كاريمون بوتون فافوري هذايا مش حتى شين. معناتها هوني باغ اكزومبل ما نعرفش انا تحب ملتي ميديا هو تحطه فافوري. باغ اكزومبل عندك اون كلي ولا حاجه يو اس بي فتقعد تدخل هوني في البارامتر ولا جينيرال وتلوج على الكلي تحط هذا البوتون ديريكت هو يهزك الكلي اللي حاجتك بها. لا باهي اوكي باهي برا نطلعوا مالا يزينا من الاورديناتور تعملوا من بعد. بالنسبه للإكرون تنحكيو عليه نطلعوا الفوق. اش عندنا الفوق دونك عندنا ليكليراج نتاع التشكيله الكل مع بعضهم. الكهرباء قوي تسمى معمول بالكدا. ترى رجعنا كيكا هذا تولي نجم تخدم لومب دو ليكتور يمين ولا يسار. هوني عندنا بورت لونيت ومن داخل مغلف. حاجه باهيه. كيف بورت لونيت في الكاتيجوري هذايا مازال ماهيش حاجه جينيراليزي. باهي ترى هوني عندنا لي كابتور ان فيت اللي حكينا عليهم نتاع الكابتور دو بلوي والكابتور لومينوزيتي. هذا ماهوش اوتوماتيك. بون ماهيش حاجه معناتها ابريتو احنا في لي سيتادين ما نساوش برا. باغ كونطخ حاجه باهيه اللي هي عندك ميروار دو كورتوازي في سيتادين سي بيان سورتو بور لي فام يحبوا معناتها يقفوا هكايا ويتفكروا وجوههم. وكي تسكرها وحدها لما غير تنزل تسكر يتسكر يرجع البوطون. ترى عاود هبط تو فوالا. تو ريسك با دو ديشارجي لا باتري. صحيت حتى كان مادام نسيت ديما نحلوها في المدام ديما تنزل. فوالا شفت. لا بالحق ومن بلوس الكاليتي نتاعو تحس اللي سي سوليد. الكاليتي نتاعو هما كيا في حد ذاتهم تطوروا معناتها. كون سون كومبار كيا 10 سنين. صحيت سا غين افوار. باهي دونك الكاليتي سينون كلها جلوبالمون رغم اللي هنا اوني سور دور هذا الفوقاني دور شويه. سي ان بو كي بورتيير عاملين. اما جلوبالمون الكاليتي جلوبال باك لي في اللي حكينا عليه هنا نتاع التابلو البيانو بلاك وكل طلع الكاليتي ما غير لا يخليك تحس اللي هذا صحيت رغم اللي انت كان تطبطب عليه تفيق به اللي هو بلاستيك. صحيت سوف كو انت ماكش تطبطب عليه كل يوم هذايا. باغ كونطخ هذايا كل يوم في وجهك. دونك هما خدموا الحاجه اللي هي استيتيكمون كيفا معناتها لا كاليتي بيرسو هي باش تعجبك وهي باش تخليك تشري البرودوي هذايا. نون با انفيستي في هذايا خاطر بور لا كاتيجوري مازالت حاجه فريمون افونغارديست شويه. اكزاكتومون. باهي نمشيو نجربوها في الكياسه نشوفوا شنو الاخبار. شوف خويا فوالا نحكيو على الديتاي تكنيك نتاعها الكل. ا تو سويت.